نتحدث عن محرز بن شيخ، قام بأربع مراوغات ناجحة في هذا اللقاء أكثر من أي لاعب آخر، وقدم تمريرة حاسمة لسليماني. كيف تقيم أداءه في هذا اللقاء؟ Il a fait 4 dribbles. أكثر من أي لاعب آخر. إيه. أربع مراوغات ناجحة. انا ماذا بيا يدير plus. 4 dribbles في partie de football، c'est rien du tout. لكن في 22 لاعب ما كاش لاعب دار أربع مراوغات ناجحة. دوك ولا نشوف انا اللاعب هذاك اللي ما يديروش عليه فيه. انا نحب نقيم اللاعب تاعنا باش يزيد يطلع plus. 4 dribbles، c'est rien du tout. 4 dribbles، كارفاخال ويديرها في مدريد. نهضروا الحقيقه. انا ماذا بيا محرز نزيد نشوفوا plus، ياخذ plus de responsabilités باش يقع يزيد يطلع، باش يولي في ال carré تاع les grands. هذا محمد كاين اللي الفوق les grands وتجي حابط. هذه وحده. ولا نظن هنايا كاين y a eu deux fautes. هنا y a eu deux fautes محمد. تفضل. deux fautes. رجع. نرجع لك اللقطة بن شيخ. كيما حبيت، تحب ترجعها تحب ما ترجعهاش ما هاي اللقطة بن شيخ. شوف le changement هنايا، l'équipe تاع بورتو تبلاصات مليح. اللي مشاو كلهم للجهه. لاباس، راهم لاباس، parce que كي يكونوا يحطوا الناس ال ballon automatiquement يجيو، ولكن l'arrière latéral gauche. هنا بن شيخ، هنا حبس هنا تسع لاعبين في مساحه صغيره. ايه ما يهمش، بصح كاع لايستر راهي تما كانتك ما كان والو، كان غير محرز اللي راهو في la touche، راهو ال côté droit. ولكن هنا كي شوف ال renversement de la balle، ارمي، تشوف كي يقول له برك يحبس، يحبس، ارمي البالون. شوف هنا، هنايا، هنا شفت ال défenseur او يتبع في البالون وين رايح عند محرز. normalement première faute هذه، normalement غير رايح له البالون هو يكمل يجري مور البالون ويروح لوتش محرز. L'attaquant واش يدير؟ يتقلق كي يشوف ال défenseur جاي، دوك يصدم فيا، دوك يطيحني، il va pas faire un contrôle كيما داروا محرز، دار un bon contrôle. هذه وحده. والثانيا bien sûr او تكلم لك عليها في l'arrière latéral هذايا، يعرف بلي محرز pied droit ناقص. normalement واش يدير؟ يدخل له على ال côté هكذا كيما راهو محرز. normalement هو يجي منا، شوف وين يجي، يجي منا. هذه وحده. troisième faute، خاطرش واش يدير؟ normalement يوبليجي محرز يروح على ال pied droit تاعو باش يسونطري الا ما يكونش dangereux. هذه وحده. و la troisième faute، كي كان راح يسونطري محرز كان قاعد كيما قال لك الخضر، قاعد هكذا. normalement non، تغلق له دائما le champ تاع ال centre، ما تخليلوش تويقه محلوله كاع، تغلق له وتزيد ال défenseur. شوف اي défenseur باش يقلق un attaquant لازم يلصق فيه، ما يخليلوش هذيك المتر، لازم يزيد يدنا باش يحصل. واش يدير من بعد؟ اللي واش يدير l'attaquant؟ Il est obligé d'utiliser ال dribble، لازم يستعمل ال dribble، sinon ما ينجمش يسونطري. ولهذا احنا على كل حال مزيان اللي ما دارش هكذاك باش محرز سونطرا وسليماني ماركا. برك تفضل تفضل الاخضر. normalement غير رايح له البالون هو يكمل يجري مور البالون ويروح لوتش محرز. L'attaquant واش يدير؟ يتقلق كي يشوف ال défenseur جاي، دوك يصدم فيا، دوك يطيحني، il va pas faire un contrôle كيما داروا محرز، دار un bon contrôle. هذه وحده. والثانيا bien sûr او تكلم لك عليها في l'arrière latéral هذايا، يعرف بلي محرز pied droit ناقص. normalement واش يدير؟ يدخل له على ال côté هكذا كيما راهو محرز. Normalement y a eu deux fautes. هنا y a eu deux fautes محمد. تفضل. Deux fautes. رجع. نرجع لك اللقطه بن شيخ. كيما حبيت، تحب ترجعها تحب ما ترجعهاش ما هاي اللقطه بن شيخ. شوف le changement هنايا، l'équipe تاع بورتو تبلاصات مليح. اللي مشاو كلهم للجهه. لاباس، راهم لاباس، parce que كي يكونوا يحطوا الناس ال ballon automatiquement يجيو، ولكن l'arrière latéral gauche. هنا بن شيخ، هنا. اللاعب هذاك اللي ما يديروش عليه فيه. انا نحب نقيم اللاعب تاعنا باش يزيد يطلع plus. 4 dribbles، c'est rien du tout. 4 dribbles، كارفاخال ويديرها في مدريد. نهضروا الحقيقه. انا ماذا بيا محرز نزيد نشوفوا plus، ياخذ plus de responsabilités باش يقع يزيد يطلع، باش يولي في ال carré تاع les grands. هذا محمد كاين اللي الفوق les grands وتجي حابط. هذه وحده. ولا نظن هنايا كاين حبس هنا تسع لاعبين في مساحه صغيره. ايه ما يهمش، بصح كاع لايستر راهي تما كانتك ما كان والو، كان غير محرز اللي راهو في la touche، راهو ال côté droit. ولكن هنا كي شوف ال renversement de la balle، ارمي، تشوف كي يقول له برك يحبس، يحبس، ارمي البالون. شوف هنا، هنايا، هنا شفت ال défenseur او يتبع في البالون. وين رايح عند محرز. Normalement première faute هذه. نتحدث عن محرز بن شيخ، قام بأربع مراوغات ناجحة في هذا اللقاء أكثر من أي لاعب آخر، وقدم تمريرة حاسمة لسليماني. كيف تقيم أداءه في هذا اللقاء؟ Il a fait 4 dribbles. أكثر من أي لاعب آخر. إيه. أربع مراوغات ناجحة. انا ماذا بيا يدير plus. 4 dribbles في partie de football، c'est rien du tout. لكن في 22 لاعب ما كاش لاعب دار أربع مراوغات ناجحة. دوك ولا نشوف انا.